عاجل عطل فني يضرب طائر وزير خارجية أمريكا في الجو. متابعينا الكرام، حتى تصلكم أخبارنا العاجلة. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم ما هو جديد. تعرضت طائرة تابعة للقوات الجوية، نقل وزير الخارجية الأمريكاني ماركو روبيو اليوم الجمعة لمشاكل مفاجئة خلال تحقيقات تنتج عن عطل ماكينة الطائرة، قائدها إلى العودة مجددا وعدم استكمال الرحلة، وفقد ما كشف عنه الخارجية الأمريكية. وقال متحدث باسم الوزير أن طائرة نقل الوزير روبيو من واشنطن إلى ميونخ واجهت مشاكل مكينة وأعادت درجتها، مما يعني أن ريبيو سيواصل رحلة إلى ألمانيا والشرق الأوسط على متن طائرة أخرى. وفوق ما وردت رواية. وكان وزير الخارجية ماركو رواية متجه إلى ألمانيا للمشاركة في مؤتمر ميونخ الأمني، الذي سيحضر 60 من دقائق العالم الأخرى. الصحفية يذكر أن وزير الخارجية الأمريكي يقوم السبت بجولة في مناطق الشرق الأوسط تستمر 4 أيام وتشمل عدد من دول. وذكر بيان ووزعته المتحدث باسم وزير الخارجية الأمريكية أن رويت سيبحث خلال جولته في المناطق سبل تعزيز التعاون الإقبالي والدفع بمسيرة الاستقبال والسلام. متابعينا الكرام، حتى تصلكم أخبارنا العاجلة، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم ما جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.